المصريين القدماء كان عندهم معظم السنة أعياد، بس أهم عيد كان عندهم هو عيد رأس السنة، وب رمبت. وب بمعنى بداية أو افتتاح، ورمبت بمعنى سنة. المصريين القدماء كان عندهم السنة الفرعونية بتاعتهم شبه السنة الميلادية الموجودة عندنا دلوقتي، 365 يوم، والسنة متقسمة 12 شهر، كل شهر 30 يوم، بالإضافة ل5 أيام اسمهم أيام النسيء. وعلى الرغم ان السنة الفرعونية عند المصريين القدماء بتشبه السنة الميلادية عندنا دلوقتي، لكن بداية رأس السنة عندهم كانت بتختلف عن بداية رأس السنة عندنا. المصريين القدماء كانوا بيعتمدوا على تحديد بداية رأس السنة عندهم على نجمة الشعرة اليمنية. دي نجمة موجودة في السماء بين النجوم الكتير الموجودة، بس اللي بيميزها ان هي كانت نجمة شديدة اللمعان. النجمة دي كانت بتظهر وبتختفي بعد 70 يوم. فضل المصري القديم يراقب النجمة دي بعد ما بتختفي وتظهر بعد 70 يوم مرة تانية. لاحظ ان اليوم ده بيوافق يوم فيضان النيل، وانتوا عارفين فيضان النيل بالنسبة للقدماء المصريين يعني مية النيل محملة بالطمر، خير وفير، تربة خصبة، زراعة، وخير وفير على كل المصريين. ومن وقتها قرروا المصريين القدماء انه يحددوا بداية رأس السنة بظهور نجمة الشعرة اليمنية. أما بقى عن مظاهر الاحتفال في اليوم ده، فكان المصريين القدماء بيخرجوا يتفسحوا عادي في الشوارع، بياكلوا الوز والبط. مش بس كده، دول كمان كانوا بيوزعوا على بعض هدايا بمناسبة اليوم ده اللي هو عيد رأس السنة، زي مثلا القوارير اللي ورايا دي كانت قوارير من الفخار بيوزعوها على بعض في اليوم ده، تبقى مليانة مية منقوش عليها بالهيروغليفية، مكتوب عليها ان الآلهة بتتمنى لصاحب هذه القوارير او حامل هذه القارورة عيد او بداية سنة جديدة اللي هي وب رمبت.